أسعد الله أوقاتكم. محدثكم المحامي معين الموقع. حلقة اليوم عن جريمة غريبة طريفة منتشرة بكثرة في مجتمعاتنا. بطل هذه الحلقة الشيخ حنطة. أطلق عليه مسميات عديدة، ولكن أهمها الشيخ حنطة لأن لديه حنطة مباركة تجعل كل امرأة عاقر تلد. اتهمه البعض بأنه مشعوذ، والآخرين قالوا عنه صاحب كرامات. لنخوض معا أحداث هذه القضية الغريبة والطريفة. هذا الشيخ نشأ في أحد الأوساط الشعبية، وانتشر اسمه بكثرة حتى أصبح يرتاد إليه معظم النسوة ومن كافة طبقات المجتمع، سواء المتوسطة أو حتى الغنية أو حتى زوجات بعض المسؤولين، ليتباركوا بحنطة الشيخ حنطة. كل امرأة عاقر ذهبت إليه وجدت الحل، وشاءت الأقدار بعد شهرين أن تكون حامل. بدأت الرواية في أحد الأوساط الشعبية كما ذكرت سابقا. بلغت عدد الحالات التي نجح الشيخ حنطة في تسهيل مهمة الحمل لديه أكثر من 55 امرأة، إلى أن جاءت إليه امرأة عاقر، ولكنها على قدر من الجمال وبنفس الوقت على قدر من الذكاء. بدأ الحديث معه، الاستدراج، حاول من هنا هناك، ما تم الأمر مثل ما بده. فطلب منا أنه حالته باعتبارها أنه مستعصية كتير ووزارة كتير أطباء، أنه لازم يكون العلاج قرآني. هون تكمن المشكلة في المجتمعات تبعنا، اللي هلا ما بنقدر منقول انه والله هي بقية النساء ما عرفوا ولا عرفوا، اكيد عرفوا، بس يعني خلونا اياها على طرف. هلا لازم نكتب بعض الايات القرآنية على الفخذين، لانه عبصير نفور بينك وبين الزوج، فما عبصير الحمل. قالت له انا ما هي مشكلتي، انا مشكلتي ناقشت وراجعت اطباء وعملنا تحاليل، لا انا فيني شيء ولا هو في شيء، ولما ذكروا عنك انك اصحاب كرامات فحاولت يعني اتصل فيك ولنشوف وين الموضوع. ومع ذلك مشان تمشي معه بالخط، لكن كان عندها خطة ذكية بنفس الوقت. قالت له بعد يومين انا بتهيأ زوجي بيكون مسافر، برجع مشان اذا كتبت لما بدي ارجع على البيت بده يشوف الكتابة، يعني فما هي منطقية انه يشوف الكتابة وعلى الافخاذ وكذا، يعني ما هي منطقية. فطبعا لبى رغبته، فانتظر اليومين. خلال اليومين وصلت على الموعد المحدد، وبانتظاره كان عناصر الأمن الجنائي، فأخذوه على كفوف الراحة إلى بساط الريح فأدلى دلوه. وكان الغريب في الأمر أن عدد النساء اللواتي راجعن الشيخ حنطة وتلقوا العلاج على يديه، سواء من الكتابات على الفخذين إلى إدخال الحبة الحنطة المباركة في رحم المرأة ليحصل الولادة. وفي بعض الحالات كان يتم وضع هذه الحبة بطريقة غير الطريقة المألوفة أو اللي قد يتخيلها، فاطلقوا العنان لمخيلتكم شلون كان يحط الحبة الحنطة وذا. المهم بلغ عدد النساء 550 امرأة. الشاهد من الحديث، مجتمعاتنا للأسف إلى الآن تتبع وتتعلق بوهم، وكله تحت ستار المشيخة والدين. يعني ما أتوقع مرأة عاقلة راشدة، رجل يدعي الدين، أو بغض النظر حتى لو بيكون مفتي، بده يطلب منا يكتب على أفخاذه يعني آيات قرآنية ليحصل الحمل وتوافق، وهي على أنه داخلة يعني بستار الدين. بكل الأحوال الشيخ حنطة حاليا يمارس طقوسه في العنبر 3 في الزنزانة 155، وما أعتقد هناك في حالات يعني بيحتاج أنه يمارس فيها يعني علاجه لفك
المربوط مثل ما بقولوا، ويحصل الحمل ولبسه جاني وهالحديث الفاضي والهذا. هي كانت أول الحلقات اللي بدي أربط فيه أنا قضايا اللي موجودة في واقعنا الحالي وآيات قرآنية. استوقفتني من أيام آية كنت أقرأها كثير يعني، بس هذاك اليوم ما بعد استوقفتني. قال تعالى في سورة الحديد: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. بدي إياكم تفكروا وتفسروا لي الآية بكل الطرق اللي أنتم بتريدوها. طبعا أنا بحثت عن المفسرين كيف فسروها، سواء القرطبي ولا الكعبري ولا مدري مين ومدري مين ومدري مين. افهموا لي تفسير الآية وارجعوا علي خلينا نناقشها، لأنه هالآية رح ترتبط في الحلقة القادمة بهل الإنسان مسير أم مخير. وقلكم عنها، ولأسهل عليكم الموضوع، الغالبية اللي فسروا الآية ما كان غايتهم يفسروا الآية، كان غايتهم بس تفسير كلمة نبرأها يعني نخلقها. فمنهم عزاها أنه قبل أن نخلق النفس، ومنهم عزاها أنه قبل أن نخلق الأرض. بكل الأحوال قصتنا بسيطة كتير. اقرأوا هذه الآية في سورة الحديد واطلقوا العنان لتفسيراتكم وبحوثكم العلمية، ورح نناقش بقية وتكملة الآية والآيات القرآنية المترادفة معها، وهل الإنسان مسير أم مخير، في الحلقة القادمة. أسعد الله نهاركم.